مصر اليوم أقوى دولة في الشرق الأوسط بعدد القطع الجوية، أما السعودية قريباً قوة ردع صاروخية تنشر الرعب حتى خارج الغلاف الجوي. كل هذا وربما أكثر نتاج آخر صفقتي تسليح بمليارات الدولارات للبلدين الشقيقين الحليفين. فلم تكد تعلن شركة داسو أفياسيون الفرنسية دخول عقد توريد 30 مقاتلة من طراز رافال للجيش المصري حيز التنفيذ حتى تتالت ردود الفعل الدولية بين حليف مرحب وعدو غاضب خائف جراء الإمكانات والقدرات الهائلة التي تمتلكها 54 مقاتلة رافال باتت بيد مصر. أما في السعودية فكانت خيبة الأمل الروسية كفيلة بتبيان مدى جسامة الموقف بأن الرياض تخلت نهائياً عن مساعيها لامتلاك منظومة الدفاع الجوي الروسي S-400 بعدما حدد موعد وصول الدفعة الأولى من صفقة الصواريخ الدفاعية الأمريكية البديلة ثاد. فما تفاصيل قصة صفقتي التسلح المصرية والسعودية بإحدى أخطر الطائرات والصواريخ في العالم الآن؟ رافال الملاك الحارس. اعتباراً من اليوم سيرتفع عدد طائرات رافال الفرنسية لدى القوات الجوية المصرية إلى 54 طائرة لتغدو مصر ثاني أكثر دولة في العالم امتلاكاً لطائرات رافال بعد فرنسا، بعد أن وقعت القاهرة وباريس مطلع مايو من عام 2021 عقد توريد 30 طائرة يتم تمويله بقرض حده الأدنى 10 سنوات، بينما يعود تاريخ الصفقة الأولى إلى عام 2015 عندما وردت فرنسا إلى مصر 24 طائرة طراز رافال، ما يجعل قوة مصر الجوية اليوم الأقوى في المنطقة بعدد القطع الجوية وأكثرها خطورة بالاستفادة من القدرات التي تتميز بها مقاتلات الرافال، بما في ذلك تنفيذ المهام بعيدة المدى وتنفيذ عمليات على أكثر من اتجاه استراتيجي، حيث يبلغ طول المقاتلة الفرنسية 15 مترا ونصف، بينما المسافة بين الجناحين 10.8 متر ووزنها 10.3 وارتفاعها 5 أمتار ونصف. وتتميز طائرة الرافال بأنها ذات مدى كبير يصل إلى أكثر من 3500 كيلومتر، مع إمكانية التموين الجوي سواء من طائرة تانكر أو التموين لطائرة أخرى، ما يضاعف المدى الخاص بالطائرة. كما تتضمن طائرة رافال 11 نقطة لتحميل الذخائر بأسفلها، ويصل إجمالي الوزن الذي تتحمله إلى 9 أطنان ونصف، ما يعني قدرتها الكبيرة على حمل أسلحة وصواريخ إلى جانب منظومات الحرب الإلكترونية، مع قدرات قتالية عالية لتنفيذ المهام بعيدة المدى، خاصة مع امتلاك رافال منظومة تسليح متطورة تتضمن حمل نحو 9 أطنان من الذخيرة من صواريخ موجهة وقنابل، إضافة لمدفع رشاش من عيار 30 ملم وصواريخ جو وجو أرض موجهة. كما تتميز رافال بقدرة عالية على المناورة، ما يمكنها من التعامل مع الأهداف الجوية والأرضية والحرب الإلكترونية في وقت واحد، وبالتالي يمكن تسميتها طائرة كل المهام التي تندرج ضمن طرازات الجيل الرابع المتقدم من طائرات القتال، إذ تتمتع بمزايا تقنية سرية تتيح التخفي عن الرادار، وهي أصلاً مزودة برادار له القدرة على توفير مسح إلكتروني لا مثيل له بين منافساتها، ويتمتع رادارها أيضاً بالقدرة على تعقب 40 هدفاً في آن واحد والاشتباك مع 8 من تلك الأهداف. وتنفرد رافال بقدرتها على استحداث خرائط مفصلة ثلاثية الأبعاد للأرض تحتها، وتصل سرعتها إلى 1.8 ماخ، أي ما يعادل 1912 كيلومترا بالساعة، ويصل مداها إلى 3700 كيلومتر. أما سرعتها القصوى فتصل إلى 2450 كيلومترا في الساعة، ويمكن للمقاتلة الفرنسية التحليق على ارتفاعات تتجاوز 15000 متر،
مع إمكانية تغيير ارتفاع التحليق الرأسي بسرعة 300 متر في الثانية. وهناك 3 فئات من مقاتلات الرافال: النسخة البحرية ونسختان تعملان في المطارات البرية. ثاد الأمريكية سعودية. يبدو أن روسيا لم تستطع إخفاء غضبها وإحباطها إثر تخلي السعودية عن فكرة شراء منظومة الدفاع الجوي الروسي S-400 مع تحديد موعد نهائي لوصول الدفعة الأولى من صفقة الصواريخ الدفاعية الأمريكية البديلة ثاد في عام 2023، على أن تكتمل عملية التسليم بحلول عام 2027 بعد أن تعاقدت عليها الرياض في عام 2017 ضمن صفقة قدرت حينها بنحو 15 مليار دولار لشراء المملكة 44 منصة صواريخ ثاد وصواريخ ومعدات أخرى، إضافة لتركيب وتشغيل النظام الدفاعي المضاد للصواريخ وللأهداف الجوية، خاصة تلك التي تطير على ارتفاعات عالية، حيث نجح نظام ثاد خلال تجارب عام 2006 في اعتراض صاروخ قبل دخول الغلاف الجوي، وفي العام التالي نجح النظام في اعتراض صاروخ خارج الغلاف الجوي. وبنهاية 2011 خضع النظام ل9 اختبارات اعتراض أهداف معادية و12 تجربة تحليق. وتعتبر الإمارات أول دولة تمتلك منظومة صواريخ ثاد، حيث طلبت في عام 2008 3 أنظمة إطلاق صواريخ ثاد و147 صاروخاً و4 رادارات و6 محطات للتحكم و9 منصات إطلاق صواريخ. وفي عام 2011 تعاقدت الإمارات أيضاً على نظامي ثاد إضافيين بقيمة $2 مليار تقريباً. واليوم جاء دور السعودية لتعزز دفاعاتها الجوية بثاد، ولكن بنسخته المطورة، حيث يستطيع نظام الدفاع الصاروخي ثاد اليوم إسقاط الصواريخ البالستية القصيرة والمتوسطة المدى خلال المرحلة النهائية من رحلتها باستخدام تكنولوجيا اضرب لتقتل، التي تدمر فيها الطاقة الحركية رؤوس الصواريخ القادمة. ويبلغ نطاق نظام صواريخ ثاد 200 كيلومتر، وقد يصل ارتفاعها إلى 150 كيلومتر، فيما تبلغ سرعة الصاروخ 8 أضعاف سرعة الصوت. وتستطيع صواريخ ثاد التصدي للأهداف داخل وخارج الغلاف الجوي حتى ارتفاع 150 كيلومتر، إذ يعمل النظام الصاروخي لثاد وفق منهجية تقوم على خطوات تبدأ مع إطلاق العدو للصاروخ، حينها يكتشف رادار ثاد انطلاق الصاروخ، ثم ينقل المعلومات إلى مركز القيادة والتحكم قبل أن يعطي نظام ثاد أوامر بإطلاق صاروخ اعتراضي ينطلق على الفور نحو الهدف المعادي ليدمره خلال ثوان فقط. وأنت برأيك، هل هناك تنسيق سعودي مصري لامتلاك أجواء الشرق الأوسط عبر صفقات متسقة بين طائرات مقاتلة وأنظمة ردع صاروخية، أم أنها مجرد مصادفات تسليح متطور تسعى إليها كل دولة على حدة؟